السلام عليكم يا ولاد. ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ازيك يا ماما؟ تحدي يا خال. ازيك يا ماما؟ الله يسلمك يا حبيبي، الف سلام عليك. عامله ايه؟ الحمد لله، رضا الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. تخري كده. الحمد لله شكرا. ماما بتيجي تقول الحمد لله، ما بتقولش الحمد لله. الحمد ايه يا وليه؟ اسمها الحمد. بقول الحمد لله. انا الحمد مش الحمد. الحمد ايه؟ الحمد لله. الحمد لله. بصي بقى يا ماما، سلمي على اصدقائي وجماهيري واخواتي. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ بشهر رمضان الكريم اللي داخل علينا ده، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم ويعود عليكم بخير يا رب العالمين. يلا انت بتقول ايه؟ اعمل ايه بقى؟ انا ما بعرفش اقول حاجه، هم عارفين ان انا ما بعرفش اقول حاجه. لا انا اللي بعرف قوي ما شاء الله عليه. بسم الله ما شاء الله، ما اعرفش اتكلم كلمتين على بعض. شهر رمضان وشهر هي نفسها تقول لكم كل سنه وانتم طيبين. الاسلاميين. هي نفسها تقول لكم كل سنه وانتم طيبين، بس هقول لكم سنه وانتم طيبين بقى عيد بقى في رمضان يعني. ما تعرفش تتكلم يعني ازاي؟ انا رحت لابوك وقلت له عملت لك عمره جميل. اه الجبان رحت يوم الخميس، والله العظيم في الجبان. والله رحت لوحدي. رحت قلتي لي شوقية بنت اخويا كانت قعدت معايا، تنينا قاعدين لما قالت لي يا اخي يا عمتي ده المغرب هيبدا نقوم عشان نفطر. قلت له بقى، قلت له يا ابو اشرف ده انا عملت لك عمره جميل. عملت لك عمره جميل. ايوه يا ترى. زي ما انا برضو رحت يوم الخميس وقلت لامي كده، ده انا عملت لك عمره جميل. كانت عمرته احسن من كل حاجه، احسن من بتاعتنا كمان. وبالنيات والله. والله العظيم. لا ما انا لما لقيت عمرة امي حلوه كده قلت لها يا بنتي يا ليلى بقى انت تصلي لامك في البتاع في حجر اسماعيل، والعمره بتاعتك ما تصليش. تاني يوم عملت عمره ليا انا كمان وصليت في حجر اسماعيل. يعني حلقوا كده برضك؟ رحت وصليت في حجر اسماعيل زي ما كنت بعمل عمره لامي، بس اتبهدلت بقى عشان انا كنت لسه كانوا بيفتحوا الحجر. وانا كنت لسه من الاوائل، لكن احنا لما كنا عملنا العمره يعني صليتي وطلعتي على طول؟ لا مش لا انا صليت ووقفت عادي، بس انا كنت في الاول، كنا لسه اول ناس داخلين، فعلشان كده كانت زحمه قوي. لكن لما احنا كنا عاملين لعمي ولامي كان الناس دخلوا وكان فاز تطلع وتدخل، فكان متاخر شويه. كنا متاخرين والله. ده نيتهم بقى، هي نيتهم، هم كانوا غلابه وأمرا والله يرحمهم رحمة واسعة ينور لهم قبرهم يا رب. والله كانوا أمرا الله يرحمهم، ونيتهم سلك. أيوة والله أنا هسدي بالنيات. يعني كنا نيتنا سالكه في عمرتنا، امال احنا رايحين نيتنا مش سالكه في عمرتنا؟ لا يعني بقول لك هم طيبين. هو انا عامله في نفسي ليه كده؟ ايوه كده. هو انا عامله كده تحس ان انا بسم الله ما شاء الله. الكاميرا بتاعتي ديت حاجه صعبه قوي قوي قوي. ليه؟ بصي النبي شوف وشي عامل ازاي، وشك مكعبر معسل. بقول لك معسل اهو. طيب يا حبيبتي، المهم ايه، هم ناس طيبين وناس غلابه قوي، فتحس ان عمرتهم كانت جميله زيهم. حلوه والله. حتى ابويا الله يرحمه رحمه واسعه عملت له العمره بتاعته، خدت ثواب كتير. ليه؟ عشان كنت خدت 7 8 من معايا من ال 7 2 4 6 وانا السبعه، خدتهم وعملت بهم عمره، فاهمين؟ فكان برضو ثوابها كبير قوي عظيم قوي عند ربنا. ابويا ده انا لو ابويا كان عايش اقسم بالله العظيم وكنت اطلعه في القناه عندي، كان زمان القناه دي جابت مليون مشترك، مليون. كنت زمان دلوقتي ايه، الله يرحمك يابا رحمه واسعه. طبعا ما كانش بيتكلم ولا كان بيسمع ولا حاجه، كان قمر وعسوله كده، كان بقى يقعد يتكلم معاكم ويشاور لكم. هو ميت بقاله داخل على 8 سنين. شكل الواتساب شكل سيف. في شكل برضو من جنى شويه. المهم يا ماما، نفسك تاكلي ايه النهارده؟
احنا اكلنا كشري. لا اعتبر ان انا لسه ما عملتش الكشري. ماشي. نفسك تاكلي ايه؟ كشري يا ستي. ماشي هروح اعمل لكم الكشري. اصل انا اعمل مقدمه بعد ما عملت ما احنا الكشري. نشوف، ما هم شايفين. ما لسه ما شافوش حاجه، لسه هحطه بعد الفيديو. طيب. دايما مبوظه لي فيديوهاتي. بصي، اشهدوا يا عالم يا خلق يا هو. هي عارفه هتشهد على ايه؟ عارفه يا ماما لو جيت بعد بكره وما لقيتش البتاع متسلكه، المجاري متسلكه، مش هتشوفوا وشنا تاني. انا قلت لك اهو، روح للراجل، الراجل قال لي الطريق، الراجل جنبك اهو. يا بنتي ده عايزه ماليش دعوه، كتير خليك حاجات انت مالك، هو اللي هتشيلي، هو اللي هيشيل. هو هيشيل ايه؟ هو مالك يا ستي، والراجل اللي هيشيل. لا لها بلاوي. انت مالك يا ستي. اسكت يا انا قلت لكم خلاص، لو جيت بصي يا ولاد، بقالي سنتين 2. لا استني، السنة بعد لا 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 لا، رمضان مين؟ رمضان والله بقالي سنتين 2 بعد رمضان. ماشي. انا بقول لك اهو، لو الراجل ما جاش عملها بعد بكره مش لاقيني هنا تاني، لا رمضان ولا شعبان. طيب. بقالي سنتين 2، سنتين 2 في معاناه. ايه بقى يا ليلى المعاناه؟ انتوا هتقولي لي اصلا لا يا حاج ما ينفعش كده اعملي الميه لليلى. البتاع الحوض اللي في المطبخ ده انتوا شايفينه مسدود، بقاله سنتين 2 مسدود ماشي. وحاطه هي وشايلين اللي هو الخرطوم وحاطين جردل. كل دقيقه يا ولاد الجردل يتملي، كل دقيقه الجردل يتملي، واشيله وارميه في الحمام واشيله. زهقت يا ولاد، تعبت، لا عارفه اغسل مواعين ولا عارفه ادعك مواعين ولا عارفه انيل وازرق حاجه. واقول لها جيب الراجل يسلك المجاري عشان نحط الحوض، تقولي لا. لقيت من ده والنبي مالك انت؟ مكتوب النايبات يا بنت، مش هيعرف الا لما يجي، لما نشيل الحاجات دي كلها. انا قلت لك لو ما جبتيش الراجل بكره انا رايحه اجيب لك دلوقتي، هقول له روح عند ام اشرف سلك المجاري ماشي. انا قلت لك وخلاص. بعد رمضان ايه؟ المفروض احنا عايزين البتاع دي في رمضان اكتر حاجه، بدل ما نقعد نرمي ميه. ايه يا ماما ده يا ماما؟ يا بنتي عليها نوايا. انت مالك يا ماما؟ انت مالك من نوايا؟ بصي بس كده، انت روحي جيبي لي الراجل مالكيش دعوه. لسه متخانقه معاه. اقسم بالله متخانقه معاه عشان المجال ده لما شبعانه بره على الباب بس. وانا قلت شهدت الناس كلها عليه. بس انا قلت لك لو بعد بكره راجل ما جاش عمل المجال مش هشوف خيط ابويا واللي جويها تاني. روح بقى اتفرجوا على الكشري. بايب قلب اللول. بصوا على الجمال. طبعا اعمل لكم كشري، والكشري ده والله العظيم مقاديره بسيطه قوي بس طعمه رائع بجد والله العظيم. دي بقى ايه؟ مكرونه صغيره على مكرونه ايه؟ اسباجيتي. احنا بنقول عليها اسباجيتي، فاز بقول عليها اسباجيتي. المهم طبعا هتقولي يا بنتي ليلى اللي فيه ده، يا بنتي ده طبعا بواقي الزيت بتاع البصل. ساعة ما محمر البصل في الزيت هيتبقى زيت، بقوم حاطاه كده ايه على على المكرونة، بتخليها ريحته وطعمه روعة ماشي اهو. بصوا بقى يا ولاد، ده بقى الرز ابو شعريه اللي بتاع الكشري. طبعا لازم نكتر في الشعريه، الرز ابو شعريه بتاع الكشري لازم يكون الشعريه كتير قوي. شايفين عامل ازاي ومفرفر وجميل ازاي اهو. يلا يا لولو اللي عليه الدور ده. بس هو والله العظيم غامق كده، الكاميرا ظالمه البصل، هو لونه ذهبي خالص. انا مش عارفه طلع هنا احمر قوي كده ليه، هو لونه ذهبي خالص مش لونه اللون ده والله العظيم. عشان تخلوه اللون الذهبي اصلا اللي مش اللون ده، حطوا شويه كركم مع الدقيق. هتجيبوا الدقيق شايفينه بيقرمش ازاي، وما تحطوش على ورق مناديل، ما تحطوش على مناديل عشان المناديل هتخليه طري. هتجيبوا شويه دقيق وشويه كركم وتقلبوهم في بعض، وتقوموا رايحين ايه دعكين بيه البصل، وتقوموا رايحين محمرين. دي الصلصه بتاع البصل. دي بقى العشق، ديت الدقه. لو مفيش دقه ما اكلش كشري. الدقه الروعه عامله زي الدقه الحلوه دي يا بنتي يا لولو. نفسي موت افتح مطعم كشري وانا اللي اعمل الكشري. في ناس انت حاطه تشوف بقى تقول انت حاطه المعلقه في كل حته يعني في الرز وكله المهم في ناس بيفتحوا مطاعم ويقولوا ده احنا اكلنا جميل قوي ومش عارف ايه، والناس تروح تدوق ما تلاقوهوش طعمه حلو. ليه بقى؟ عشان هما الناس يا بتجيب شيفات يعملوا الاكل، فاهمين؟
تعالوا نحطنا شويه. بيجيبوا شيفات بيعملوا الاكل، مش هما اللي بيعملوا الاكل، فعشان كده نفسهم مش في الاكل فبيطلع طعمه غير، فاهمين؟ لكن لما انتوا تعملوا انتوا الاكل هو بيبقى طعمه ونفسكم وحالكم انتم. فدايما بيقعدوا لك مثلا مطبخ الشيف كذا، مطبخ الشيف كذا، هو بيبقى جميل بس لو هي اللي عامله الاكل. ده عدس بجبه سلقاه بس، حاطه فيه شويه كمون وشويه ملح وسلقاه. تعالوا بقى يا ولاد بقى ما اوريكم بقى الطبق لما يتظبط ويتشخلع كده وتشوفوا ايه الكشري بتاع البت لولو. بصوا بقى يا حبايب القلب، ده الطبق الكشري. في ناس طبعا بتعمل حم الشام، بس حم الشام اللي زياده وخلاص. وفي ناس بتعمل ايه تاني، هو كده بس الكشري. وبيعملوا عدس اصفر مع الرز ابو شعريه. انا بعمل الرز اللي هو العدس، اللي هو العدس اسمه ايه، الكشري اللي هو الكشري على اصوله، فاهمين؟ ما بحبش ازود حاجه ولا اعمل حاجه. هو في ناس بيحطوا كده رشه شويه عدس حمص الشام على الوش كده وخلاص. لكن هو ده الكشري، رز بشعريه على مكرونه سباكيتي صغيره على عدس بجبه على بصل على الدقه على الحاجات دي. تعالوا معايا يا ولاد، انا عملت الكشري معاكم ده 100 ده 700 مره. ده بان كل البتاع بتاعي عباره عن كشري. الفيديوهات بتاعتي دي بقى الصلصه ام توم. في ناس بيحبوا يخففوها وفي ناس بيحبوا يتقلوها. انا بحبها في الوسط، لا تقيله ولا خفيفه. ودي شويه دقه بقى من اللي قلبكم يحبها. انا عامله الكشري دي 100 مره، 100 500 مره، عشان لو حد عايز طريقه الدقه وطريقه الحاجات دي كلها. يا سلام على اللي هياكل الطبق ده، ده هينعنش من حلاوه. وبحط خلط عليها طماطم كمان، بحب مخلط عليها طماطم كده. بصوا بقى الجمال، هذا الكشري ولا بلاش. نفسك هو اللي بيغير الحاجة. أي حد بيبقى نفسه جميل في الأكل وبيفتح مطعم، والناس بقى يقولك ده ايه ده نفسها وحش، ده مش عارف ايه، ده أكل مش حلو. لا يا ولاد، هو الأكل بتاعها بيبقى جميل بس لما تكون هي اللي عاملاه. لكن لما تكون بقى مثلا بتجيب شيفات بتبقى نفس الشيفات. فأنا عايزة أنا أعمل الكشري أنا، وأقعد أنا في المحل أنا أبيع أنا الكشري وأعمل أنا الكشري عشان نفسي يبقى في الأكل. يا سلام عالدنيا وحلاوتها في عين العشاق. الله، شوية شطة بقى، شوية شطة من اللي قلبكم يحبهم يا ولاد. شايفين الكشري؟ اقسم بالله انا عندي شوية نفس في الكشري يا ولاد. بسيط بسيط اهو، بس تاكلوه كأنكم كلتوا دي اسمه ايه، ديك رومي، دي كأنكم كلتوا خروف. شايفين؟ وكمان التصوير مش مساعدني بس، والإضاءة مش مساعداني. لو في إضاءة وحاجات حلوة كنت شفتوا الجمال ده. تعالوا كلوا يا ولاد الكشري الجميل. يلا اشوفكم على الف خير يا حبايب قلب اللول. مع السلامه يا ولاد، مع السلامه. مش قادره اسيبكم ابدا، مش قادره اسيبكم. الله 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 الله. حطوا بقى يا ولاد لايك بالله عليكم لو وصلتوا لاخر الفيديو، واللي بنحبك يا لولو، واعرف ان انتوا اتفرجتوا على اخر الفيديو ولا لا.